حضرتك رايح من الزعيق ولا لا حاجه؟ لا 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 مفيش مشكله خالص. طيب فكنت بكلم مع حضرتك يعني بقول لك صاحي من النوم وده ميعاد نومي فهو افتضني برضه يعني. طيب الحمد لله. ماشي. يعني كنت بكلم حضرتك على اليومين اللي فاتوا دول، شفت شويه مداخلات كده وشويه مشاكل واحتقان والكلام ده بالنسبه لموضوع مصطفى سيف وشريف منير حسن ومش عارف، يعني كنت لسه شويه بقول ان حضرتك عايز تجمدهم او توقفهم من مجلس الاداره، فعلا الكلام ده؟ مفيش مشاكل خالص، المجلس مستقر ومجلس محترم ومش هشغل بالي لا انا بالمجلس الاخ اللي اسمه مصطفى وانا بولي امره. في مجلس اداره محترم اجتمع النهارده وخد قرارات محترمه ان شاء الله تعلن باذن الله بعد ماتش السوبر. اتمنى برضو ان الاهلي يرجع تاني يستقر، واتكلم بجد من قلبي لان اللي شفته النهارده قدام النادي الاهلي شيء محزن. مش الجماهير اللي هتدير مجلس الاداره، وبقول الكلام ده بصفه رئيس لجنه الانديه. لازم الجمهور يعرف انه جمهور، ولازم المدرب يعرف المدرب، ولازم عضو مجلس اداره يعرف انه عضو وملوش دعوه باجهزه فنيه. لو كل واحد عرف دوره يا كريم المركب في كله هيمشي ان شاء الله. لكن المشهد اللي انا شفته النهارده قدام النادي الاهلي ارحل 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 للاخ الاستاذ محمود طاهر، نفس المشهد ده اللي اتعمل مع ممدوح بس لو تفتكر من الالتراس. وده العفريت اللي بتربيه في بيتك وبعدين بياكلك، وده اللي احنا قلناه قبل كده. جمهور الاهلي جمهور عظيم، جمهور الزمالك جمهور عظيم. الاهلي دي عيال بلطجيه ما لهمش قيمه، احنا اللي كبرناهم رجعهم حجمهم الطبيعي، نمله مالهاش قيمه. احسن قرار يمكن النادي الاهلي خده، مش عشان مسبيل ولا ما دخلش في اختصاصات النادي الاهلي، انه خد قرار انه مش الجمهور هو اللي يجيب المدرب. ايوه. وده عندنا على فكره لما حصل في فيريرا ده ولا فييرا اللي كان في الكويت لو تفتكر، وعملوا هاشتاج ما اشتكش وهاتوا لنا فييرا ولا ما فيش الكلام ده. في مجلس اداره محترم بياخد قرار ما بيرجعش فيه. انما المشهد اللي انا شفته النهارده كان شفته عند حازم امام قناه الحقيقه قبل ما انام، مشهد محزن ومؤسف ولا يليق انه يبقى ده جمهور النادي الاهلي. وجمعيه العموميه اللي جابت محمود طاهر هي بتمشي محمود طاهر، مش 200 او 300 او حتى 10,000 واحد في الشارع. ايوه. والكلام ده بقوله هنا بينطبق هنا. اما عندنا طبعا بقول لك ما عنديش مشكله. حضرتك قلت في قرارات مجلس اداره خدتوها النهارده ان شاء الله. ايه بقى القرارات؟ لا ده قرارات لن تعلن الا بعد السوبر، لان كلنا مركزين في ماتش السوبر. انما اللي غلط هيتحاسب. ودي مؤسسه محترمه، يمشي مرتضى يجي مرتضى، مؤسسه محترمه. ما ينفعش حد يتطاول على حد، ما ينفعش حد عايز يدير المجلس بمزاجه. ما ينفعش احمد مرتضى هو عضو مجلس اداره ومرتضى بره يحصل مشكله بينه وبين كمال درويش يقوم مرتضى يروح طالع شاتم كمال درويش. لا، حضرتك عندك مشكله ولا قبل كده يا كريم في مجلس الاداره. قصه اولياء الامور دي انتهت الى الابد، لن يسمح بها، واللي غلط هيتحاسب. انما ان شاء الله كلنا مسافرين باذن الله. طيب معلش يا استاذ مرتضى هسالك في بعض الحاجات برضه عشان لازم يبقى قدام برضه المشاهد يعني سمع كلام. بالنسبه لموضوع شريف منير حسن، فعلا تم استبعاده من السفر الوحيد من مجلس الاداره من خلال دعوات. وكان ده سبب في ثوره شريف امبارح لا، هو ثوره شريف كانت مش معايا انا، كانت مع هاني زاهد على فكره. ليه بقى؟ لا هو اعتذر لانه كان عايز يسافر. وقلت له يعني خد نموذج، قلت له يا شريف انت سافرت دبي وسافرت السعوديه ومع الاخ مصطفى سيف وسافرت بلجيكا وراح مقدونيا بينها مقدونيا ورحت تونس. فاحنا مش عايزين نضغط. انت عارف ان انا بتعامل مع الشركه الراعيه برخامه شديده. انت عارف يا كريم. ايوه تمام. ولما جابوا لي 5 تذاكر ليا ولاسرتي قلت له يا بص يا محمد يا كامل، الكلام ده مش مع مرتضى منصور. مرتضى مسافر هو واسرته على نفقتهم الخاصه، وعشان لما احب احط صابع في عينك انت والتخين حط صابع في عينك انت والتخين، لان انا لو وافقت انك انت تسفرني على حسابك لن استطيع اتعامل معك تاني. انت عامل 40 دعوه للاهلي، 40 دعوه للزمالك، خلاص هنا في مفيش حاجه اسمها حساب حد بقى. لكن انا واسرتي مسافرين. امال الدعاوى دي مين اللي هياخدها يا استاذ مرتضى؟ اولا الفريق له 39 تقريبا. يعني الدعوه بالفريق 40 و40. وبعدين في 5 اللي هم بتوع الاسره بتاعتي. قلت لا دي تروح للاخوه الاعلاميين تتوزع عليهم يعني.
ما انا ما بسافرش على حساب حد كريم، لا انا ولا احمد ولا امير. ايوه، ما انا عارف. حضرتك قلت لشريف منير حسن سافر على حسابك ولا ما انا عرفت اللي حصل كله يعني. سافر على حسابك يقول لي لا اشمعنى انا؟ انا قعدت اضحك، لكن هو جه النهارده مجلس الاداره وقدم اعتذار واعتذر رسمي في المحضر عما بدر منه، واخد بالك. وقصه السافر ما يسافرش دي بقى مع مدير النادي مش معايا. ايوه. طيب بالنسبه لموضوع كابتن اشرف قاسم، كان في قرار سمعنا ان حضرتك اقلته وما كانش طلع قرار ورجعته تاني لا بص، ما كانش فيه طلع قرار بالاقاله. واخد بالك خالص، يعني قرار مجلس الاداره بيطلع قرار مجلس اداره بالاقاله، ما بيطلعش كلام كده. فانا قعدت متابع بقى لي يومين، وكان اشرف بيكلمني. بالعكس هو حصل سوء فهم. وانا قلت قبل كده نادي الزمالك بقى مؤسسه منتظمه ليها رئيس واحد اللي هي مجلس اداره. الكابتن اشرف كان عنده مشكله صغيره واتحلت وهو في مكانه، يعني ما اقلش عشان يرجع يعني. كابتن محمد عبد الباري برضه نفس القصه في كره اليد. لا ما ده كان عنده مشكله كبيره من زمان يعني، من سنه 90. من سنه 90 بقول لك مشكله حماده من سنه 90. من سنه 90؟ ده يعني بقى لها 25 سنه؟ بقى لها 95 سنه دلوقتي. وبعدين اتحلت ولا ما اتحلتش؟ لا حماده بس كان محتاج يتقال له يعني يتعامل مع اولياء الامور بسواسيه. واخد بالك، بصرف النظر عن ولي الامر يعني حلوه ولا وحشه، يتعامل مع الناس كلها بسواسيه بس. ده كلام خطير ده يا استاذ مرتضى. يعني هو كان مطلوب منه وفهم ووعي الدرس وارجع، ما عنديش مشكله مع حد. طيب برضه في انتقادات، معلش النهارده بقى حلقه الانتقادات، يعني خليني اقول لك انتقادات ان احمد مرتضى منصور بياخد لعيبه الزمالك وبيروح يعمل بيهم دعايه انتخابيه عشان مجلس الشعب. لم يحدث. وطلع مني قرار. حماده طلبه وديودار وحازم امام كانوا معاه. انا ما شفتهم، انا كنت موجود ما شفتهمش. وطلع قرار اللاعب اللي هيروح هيتوقف. لكن احمد لا محتاج ياخد لعيبه. احمد انا اسف يعني احمد اشهر من حماده طلبه. احمد يعني مش عايز اتكلم عشان دول لعيبه كبار. لا احمد راجل، يعني احمد مشهور ودي دايرته ومولود فيها. احمد مواليد العجوزه والدقي ومكتبه في الدقي. فمش محتاج ياخد لعيبه. لكن اذا كان احمد في مؤتمر وراح له لعيب من اللعيبه، انا كنت مؤتمر امبارح على فكره ما شفتش لعيبه خالص. وانا بقول تاني، وانا دي تعليمات من الجام الاول، ممنوع. احمد مش محتاج لعيبه يروحوا له. لكن لو هو في منطقه ساكن فيها لاعب واللاعب يعني راح كده صدفه، انا بقول له برضه اللاعب هتتحاسب. طيب استاذ مرتضى، انت تعرف احنا متعودين معاك دايما، انا بالذات يعني، ان انت قبل الماتشات بتقول التشكيل بتاع الفرقه قبل الماتشات المهمه، ويمكن انت حطيت تشكيل الماتش اللي فات وكنت هتعملها مع النجم الساحلي وجبت 3 اجوال وكان ناقص جول وربنا ما اردش. عامل ايه الماتش السوبر؟ لا انا دلوقتي كله بس مركز في ماسبيرو او بسبيرو، واخد بالك. الراجل لسه ما جاش وشتيمه ومشوه ايه التهزيق ده؟ اقسم بالله العظيم انا راجل زماكي. ايه ده ايه الجو ده؟ ولا ومين دون ولو جه لا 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 ولا تشكيل ايه اللي انا اعمله؟ ده انا عندي شويه. هو اسمه باسيرو مش ماسبيرو. لا انا مسميه ماسبيرو عشان التلفزيون. طيب ماشي. انت عارف مستر ماسبيرو ده اللي هو عامل التلفزيون، اللي هو متسمي التلفزيون باسمه. اعتقد ان هو كان فرنسي حاجه كده، راجل فرنسي يعني، اللي جه عمل مبنى التلفزيون. واخد بالك. انا قلت امبارح وانا كنت بهزر يعني انه انا شاكك انه برتغالي، ده شكل هاني المسيري محافظ اسكندريه. نفس الشكل ونفس الاناقه يعني. واخد بالك. لكن تشكيل مين؟ ده انا عندي ناس في الصين وناس في كوريا وناس في دبي وناس في امبابه. هو كله هيتجمع يوم 12 ان شاء الله. ان شاء الله يتجمعوا باذن الله ويسافروا ان شاء الله ويلعبوا مباراه. متوقع ايه بقى؟ يعني تحب تقول ايه للجماهير الزمالك اللي هتروح المباراه؟ عشان طبعا هنلعب خارج مصر وفي دوله الامارات، وان شاء الله سواء جمهور الزمالك او الاهلي يبقى واجهه مشرفه كده للكره المصريه ان شاء الله. انا بس عايز اشكر النادي الوصل الاماراتي، مجلس ادارته امبارح طلع قرار انه طلع اتوبيسات لنقل جماهير الزمالك. انت عارف في توأمه لنقل جماهير الزمالك الى استاد العين. اولا عايز اشكر، طبعا مش عايز اقول لك الشعب الاماراتي والخليجيين بصفه عامه. يعني النهارده جالي تليفونات من عمان، من السعوديه، من الكويت، من البحرين، طبعا من ابو ظبي ودبي، انهم فرحانين جدا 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 ان هذه المباراه النهائيه على بطوله كبيره محترمه بتعمل في دوله خليجيه. انا بشكر مشاعرهم، وان شاء الله باذن الله لعيبه الزمالك والاهلي هيشرفوكم هناك وهيشرفوكم يا مصريين، وهتشوفوا نموذج محترم جدا في التعامل،
ويمكن انا لسه جاي لي رساله شكر من مجلس اداره بعض من اعضاء المجلس، يعني كانوا بيتغدوا في مطعم فقابلوا والد خليفه محمد خليفه، انت عارف محمد اللي هو بيلعب في الزمالك. والده اهلاوي، انت عارف الاستاذ خليفه ده اهلاوي يعني معاهم على طول، اللي هو بنسيب امير مرتضى يعني. ايوه انهم بيشكروني على موقفي ان انا بقول ما ينفعش الاهلي اللي بيتعمل فيه دلوقتي. النادي الاهلي نادي كبير والمانشيتات اللي بتطلع الاهلي عار والاهلي اتذل وكلام الفارغ دون، فبقول لا ده وضع طبيعي. انا محتاج نادي اهلي قوي. ايوه انت لو فوز او الاهلي محتاج زمالك قوي على فكره. وبعدين بقول لكل واحد عنده مشكله مع محمود طاهر او حد مجلس اداره تاني النادي الاهلي، مش وقت تصفيه المشكله. سيب الاهلي يطلع تاني يكبر ويكبر، طبعا كبير يعني يقوى ويطلع من الحاله اللي هو فيها. لانك انت على فكره حتى اللي عايز يمسك الاهلي بعد كده، انت عايز تاخد اهلي كبير قوي ولا عايز تاخد اهلي واقع؟ لا، انت من مصلحتك تاخد الاهلي الكبير اللي الناس كلها عارفه انه كبير. طيب سؤال بقى حضرتك، يعني حضرتك بتتكلم اهو وبتقول ايه ان جمهور النادي الاهلي خفوا شويه على محمود طاهر. لا ما قلتش جمهور الاهلي. امال ايه؟ لا بقول بلطجيه الالتراس، عمري ما طيب جمهور الاهلي فوق جمهور دماغي، ناس محترمه. طيب لو حضرتك ماشي، لو لو حضرتك قابلت المهندس محمود طاهر وده متوقع في مباراه السوبر، هيبقى اللقاء ما بينكم ازاي واحنا خارج مصر في الامارات بيتفرجوا على ماتش اهلي والزمالك؟ لقاء اتنين مصريين بيحافظوا على سمعه بلدهم، على سمعه وطنهم، اتنين كبار رؤساء انديه كبيره في مصر والشرق الاوسط وافريقيا، هيبقى لقاء كله احترام متبادل بيني والاستاذ محمود طاهر. في انا سامع كده في اتصالات من المهندس خالد عبد العزيز وزير الشباب والرياضه اللي انتوا يعني يبقى في جلسه كده قبل السفر او هناك في الامارات قبل الماتش. لا المهندس خالد بيكلمني كل يوم بيطمن على حاجات كتير. أيوة. تمام، لكن هو مطمن جدا ان مرتضى منصور كبير ومحمود طاهر كبير، وهيكون لقائهم هو لقاء اتنين اخوه محترمين رايحين يشرفوا مصر بره، مش يتخلوا مع بعض بره. طيب حضرتك مسافر مع الفرقه يوم الاثنين ولا؟ ان شاء الله على نفقاتي الخاصه. ما انا عارف، انا مش انا فاهم القصه، بس انت معاهم في الطياره يعني. بس هو المشكله ان احمد عنده انتخابات يوم الاحد فهيروح عايز يسافر، فقلت له يا احمد خليك انت اليوم الاربعاء اخطف نفسك اتفرج على ماتش الخميس وارجع الفجر ان شاء الله. ورئيس البعثه المستشار احمد جلال ابراهيم؟ لا، رئيس البعثه مرتضى منصور. مرتضى منصور ان شاء الله. طيب تمام، بشكرك يا استاذ طبعا المستشار احمد طبعا. لكن لما يكون راجل رئيس النادي بيبقى هو رئيس البعثه. اكيد اكيد. واحترم المستشار احمد. في لعيب اسمه جابوزه من جنوب افريقيا كده، الزمالك بيفاوض عشان يجيبه والله في لا يناير. اعرف جابوزه ولا بسكري، لا اعرف جابوزه ولا جاموسه. خلاص انا كل اللي اعرفه ان انا عندي ماتش سوبر مهم جدا، لن التفت للتفاهات دلوقتي، دي تفاهات، لن التفت لاي حد هيعرقل مسيره الفريق. ان شاء الله باذن الله كل تركيزنا ان احنا نكسب، وبعد ما نرجع الناس هتعرف ان نادي الزمالك ده نادي محترم وبياخد قرارات محترمه ولا يسمح بالتجاوز في اي مكان مهما كان المتجاوز. ان شاء الله بنرجع باذن الله. بشكرك شكرا جزيلا مستشار مرتضى منصور رئيس نادي